كنتمنى يلاقيكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. المهم انا لله وانا اليه راجعون. اليوم جاتنا اخبار بلي الناس من العائلة قراب بزاف من العائلة ديال علي ماتوا كاملين، يعني ما فيها الاب والام ولادهم كاملين مشاو، الله يرحمهم ويوسع لهم ويغفر لهم يا ربي امين. شنو نقول لكم البنات، بزاف منكم كيقول لي انايا ما عافاك ولا شوية على الاقل باش نطمنينا عليك وداكشي. الوضع كيخوف، حنا كنقولوا بلي على الاقل كل ما زاد الايام كل ما الوضع على الاقل غادي يخاف، الزلزال ما غاديش يبقى. مع الاسف الزلزال اليوم نيس عيطت لحماتي، مرة كيشد التليفون مرة ما كيشدش، يعني كنعيط 20 مرة، الا شدني مرة واحدة راه ما تقولها لحد. فقالت لي انا ضرب عندهم الزلزال اليوم مع الصباح. المهم حاليا هما خداو كاع الاغراض من الدار، اي حاجة كاينه في الدار خداوها اللي غادي يحتاجوا لها، سواء في الاكل، بطانيات، داكشي كامل خداوه هكا باش يديروا احتياطات ويدفوا راسهم وداكشي كامل. عيطنا عليهم ومهم دوينا مع العائلة الثانية بما فيها عمامها، الاخت ديالو، الاخت ديال علي، كلشي دوينا معاه. المهم الحمد لله بدا العائلة مزيان، يعني الوضع صعيب ولكن الحمد لله انه صحتهم وهما باقين على قيد الحياة. حاجة اللي صراحة فرحاتنا شي شوية، واللي الحاجة اللي هكا على الاقل مخلينا شوية هكا قويين، والعائلة الحمد لله مزيان، واخا ميتين بالبرد والانسان ما لاقي ما ياكل، ما حتى شي حاجة، ما كاين لا ماركيتات، ما كاين والو، السبيطارات كلشي داكشي الله يحفظ مشى، يعني الوضع صعيب. ولكن الحمد لله بدا طمينا عليهم، على العائلة كاملة القريبة، الاخت ديال علي، العمام ديالو، الاخ ديالو، داكشي كامل الحمد لله فضل كلشي تمام الحمد لله. الفضل بالنسبة للناس اللي كيسولوني. وفي اخر فيديو بنات اللي حطيت لكم بزاف منكم قلتوا لي علاش انا ما يمشيش راجلك، علاش ما يمشيش علي يمشي يجيب العائلة ديالو. البنات اول حاجة الطرقان الله يحفظ، راه déjà شاركتكم في الانستغرام الوضع، الطرقان كامل ماشيين يعني، والطيارات ما كاينينش نهائيا البنات، حيت المطار ديال هطاي ما فيش ال vol كامل، قلت لكم تخسر بداكشي كامل. وثاني حاجة انا déjà قلتها لهم وعاودت قلت لهم شوفوا الله يرحم لكم الوالدين، ما غير اجيو على الاقل، غير ملي تكونوا بجنبي على الاقل غادي القلب ديالي غادي يرتاح شي شوية، واخا الصراحة صعيب الحال. قلت لهم عافاكم غير اجيو شوفوا كيف ديروا، ما عرفت كيفاش، المهم خصكم تجيو هكا باش انا ما يمكنش البنات راه عايشه واحد الخوف، عايشه واحد الرعب، واحد الخوف، خايفة طرا شي حاجة لا ليهم هما ولا كاع الناس اللي كنعرف. شنو نقول لكم، صعيب هاد الحسية صعيبة بزاف البنات، والله الا صعيبة بزاف. فقلت لكم راه ما يمكنش يجيو، لا هما يجيو لا علي يمشي يجيبهم، حيت الطرقان ما كاينش البنات، الطرقان مسدودين، والفولات كيف ما قلت لكم الانطاكي ما كاينش نهائيا. ايوا خلاص البنات راكم عارفين، الله يحفظنا ويحفظكم يا ربي. المهم واش بغيت نقول لكم، بزاف منكم نصحتوني في الفيديو، وشكرا شكرا شكرا نتوما، شكرا لكم على اي حاجة درتوها على قبلي، سواء الكومونتات ديالكم الزوينين، اللايكات ديالكم، الميساجات ديالكم الزوينين اللي هلا خطيكم عليا الناس العزاز، كنبغيكم بزاف والله العظيم. يا ريت لو كنت نقدر نجيب الاهل ديال الزوج ديالي، يا ريت يا ريت ما يا ريت، ولكن شنقولوا من غير الحمد لله الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله والشكر لله. المهم بزاف منكم كانوا نصحوني في الفيديو بلي ناعمة خذي احتياطات ديالك، حيت كيف ما شايفين في الاخبار وكيف ما شايفين في السوشيال ميديا وداكشي كامل بلي كاين بعض المدن وحده اخرين حتى هما غادي يوقع فيهم الله يحفظ الزلزال، بحكم انه باقي مداوم وراه نيت ضرب اليوم في فلسطين الله يحفظ 5.4 je pense القوة ديالو. فعطيت قرار انايا غادي نجمع الحقيبة داكشي الضروريات، Surtout الروية المينطا وداكشي كامل، وهادشي كامل. شوفوا وشنو غادي يوقع، شنو ما غاديش يوقع، هادشي كامل بيد الله. حنا ما عارفينش شنو غادي يطرا. قلبي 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 قلبي. اخ زين، هرشيم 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 زين هرشيم هرشيم. اشكر. المهم رويا فاقت. قلب ديالي حيت معكم الهضرة حيت فقدت ليا بنتي. فشنو قلت لكم؟ قلت لكم بزاف منكم نصحني في الفيديو الاخير بلي ناخذ الاحتياطات ديالي. المهم على كل حال الهلا يجيب ساعة العكس، ونتمنوا يا ربي كل ما فيه خير. حنا يقيننا بالله قوي بزاف الحمد لله، والله يدير غير التاوي ديال الخير، والله يلطف بينا، والله يرحم جميع الاموات. اش غادي نقول لكم، الحالة ديال العائلة صعيبة بزاف ملي كدوي معاهم هكا، غير من الصوت ديالهم، واخا هما كيبغيو ديما يبقاو قويين وداكشي، ولكن الانسان ما حس به غير الله. الداخل ديالهم محروق، وقطعوا لي قلبي، قطعوا لي قلبي. اللي كندوي معاه كيبدا يبكي. الصراحة وضع صعيب، وضع صعيب بزاف. والمشكل من هذا الشيء انه حتى حاجة ما تقدر ديرها، ما بيدينا ما نديرو، ما نقدروا نديرو حتى شي حاجة. البنات اللي كنعرفهم ف déjà عيطت عليهم الحمد لله، طمنت عليهم. بالنسبة للبنات المغربيات اللي كنعرفهم الحمد لله امورهم كاملة مزيانه، والحمد لله ما صابهم حتى شي حاجة. واخا كاين بعض الاضرار، انه كاين بعض منهم انهم مشاو لهم بيوتهم، الله يحفظ، انهم مشاو لهم بيوتهم، ولكن الحمد لله الاهم من هادشي كامل هي الصحة، ثم الصحة ثم الصحة. حيت اي حاجة تقدر تعوض، ولكن الصحة ما تعوضش البنات. ونتمنى دعواتكم البنات، عافاكم دعواتكم فين ما كنتو، يا ربي يا ربي تبعد علينا هاد الزلزال وصافي حبس، صافي عيينا بنات. بزاف ديال الارواح ماتوا، بزاف ديال الناس ماتوا، بزاف ديال الاطفال الملائكة ماتوا، الناس مساكين باقي لحد تحت المباني واحلين. اش غادي نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله وصافي. الناس اللي كيقولوا لي نعيمه خدي بنتك ونزل المغرب، البنات ما يمكنش ينزل المغرب، ما كاينش اصلا. الناس الا كنتو كتفرجوا في الاخبار، الناس واحلين هنايا في المطار ديال اسطنبول، قلت لكم ما كاينش الفولات البنات، ما كاينش. كي غادي ننزل المغرب، واصلا ما يمكنش هي البنات ننزل المغرب ونخلي راجل، ما يمكنش. وعادي ما يقبلش انه ينزل المغرب ومخلي عائلته هنايا. اش غادي نقول لكم، يعني الوضع صعيب، الوضع كيسطي الواحد، الوضع كيخلع. عرفتي تصور معايا والله الا ما كنعسوش، كنعسو حتى لديك 4 5 ديال الصباح. اش غنقول لكم، كنبقاو ناعسين هكا في فراشنا، ولكن en même temps فايقين، ناعسين وما ناعسينش، الدار مرونة. sauf انني الحمد لله بعدا ربي عطيني واحد القدرة، عطيني واحد الصبر، عطيني واحد القوة، انني الحمد لله بعدا كنعتني ببنتي، كندوز معاها وقيته، كنضحكها، حيت هذه ملائكة ما عليها حتى شي حاجة. وخص كيف ما كان بغات تكون الحالة، كيف ما كان بغا يكون الوضع، ضروري الام خصها تبقى قوية هكا على قبل ولادها، ضروري ضروري. والحمد لله الحمد لله. والله البنات كنبقى ناعسه، كنفيق كنلقى راسي كنفكر في الزلزال، كنمشي نحل الاخبار، كنبغي نتفرج شي حاجة في اليوتيوب، صافي ما كاينش الكاله باش انني نتفرج شي حاجة في اليوتيوب، صافي كنبقى نتفرج البنات في داك ATV ولا شو، كنبقى نتفرج البنات في الزلزال زلزال زلزال حتى كيضرني راسي. غير من وجهي راه باين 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 تبا باين عليه العيا بزاف. العيا ديال ماشي ديال تماره ولا شي حاجة، العيا ديال التفكير تفكير تفكير stress. كيبقى بالك مع بالي بزاف مع حماتي وشيخي والعائلة اللي كنعرفهم والناس اللي كنعرفهم اللي عارفه vraiment قريب ليهم هادشي بزاف. اش غادي نقول لكم، الحمد لله الحمد لله على كل حال وصافي. هذا الحالة ديال الاهل ديالي خلاص، الوالدين ديالي راه راكم عارفين الغربة كيف دايرة، مسكين كلشي. وماما كان مسكينه كل دقيقة كتعيط، بنتي طمنيني عليك واش بخير، وتقطع مسكينه. بنتي طمني. الا ما جاوبتهاش مثلا كنت كنعس في رؤيا ما كنبغيش نجاوب حيت كيمشي لها النعاس ديالها الا مشيت تدويت ولا شي حاجة. مسكينه تبقى تعيط على عاد تقولي علاش نعيمه ما كتجاوبنيش، ياك ما طرا شي حاجة. صافي ماما مسكينه ولات موسوسه، غتمرض راسها، عائلتي غادي تمرض راسها. واصلا انا ما كنكسب حتى شي حد من غير عائلتي، من غير امي وبا وخوتي، حتى شي وحده شي حد اخر من غير هادو ما كاينش. sauf الناس كنت كنعرفهم معارفه الله يجزيهم بالخير، حتى هما سولوا عليا وكلشي. ربي ما تحرمنيش من الاهل ديالي، سواء الاهل ديالي انا ولا الاهل ديال الزوج ديالي، كلهم بحال بحال. بس ربي تعاوننا وتفرج علينا يا ربي، تلطف يا ربي، تلطف بينا يا ربي، تعاوننا يا ربي، تشوف من حالنا. لاي بنت قراب ولا كيقول في الاخبار بلي ديك المدينة غادي يطرا فيها الزلزال، نصيحة وما نصيحة، حطوا في شي pochette ولا في شي sac، حطوا فيها الاوراق ديالكم، الاوراق اي اوراق اللي كتكون ثمينة. الله يحفظ. ما بطبيعة الحال ما كنقولش لكم 100% غادي يطرا هادشي، ولكن الواحد ياخذ الاحتياط ديالو. مادام في الاخبار كينبهوكم كيقول لكم بلي غادي يطرا هنايا، خذوا احتياطاتكم. الا حسيتوا بشي حاجة خرجوا direct من الدار، سيروا للزنقه، خذوا احتياطاتكم البنات. انا بالنسبة للاهل ديالي، الاهل ديال الزوج ديالي، هما قلت لكم دابا ما كاينينش نهائيا في الدار، صافي الدار خلاوها دابا شي 3 ايام، هما كينعسوا غير في الزنقة. ولكن déjà قلت لحماتي، قلت لها شوفي الا قدرتي تدخلي الدار، حيت كيدخلوا ويخرجوا باغي باش ياخذوا الماكلة ولا شي حاجة، مساكن غير كيدخلوا كيشدهم ثاني ديك الزلزال. اش غنقول لكم، الله يحفظ. قلت لها خدي على الاقل اوراق، داكشي اللي دارت هي خدات الوريقات ديالها، داكشي كامل اللي ضروري، حيت الوراق البنات الساعة كلشي كيتعوض، الحوايج كلشي كيتعوض البنات. المهم غير الصحة والله يصوب، الله يصوب. انا داكشي اللي غادي ندير. وشكرا لكم بزاف على النصائح ديالكم. انا غادي ندير بكلامكم، غادي نجهز ديك الحقيبة ديالي، غادي نحط فيها كاع وريقات ديالنا، ونتمنى من ربي يا ربي ما يخيبناش وما يطرى حتى شي حاجة. بزاف ديال الناس مسكين تضروا. اش غادي نقول لكم، حنا اللي قدرنا عليه كنديرو، كنمدو يد المساعدة، بلا ما نحتاج اني نقولها في الفيديو. والحمد لله، الحمد لله، حمدتك تضرب وشكرتك على كل حال، الحمد لله والشكر. قطعت معكم الفيديو حيت دويت مع حماتي، عيطات عليا، قلت لها عيط عليا في كل ما تقدري، كان حيت كتعيط عليا حتى هي مسكينه، ما كيشدش ال réseau، ضعيف بزاف والانترنت ما كاينش. المهم شنو بغيت نقول لكم، حاليا الطرقان مسدودين، surtout البوليس ما كيخليوش شي حد يدخل، بحكم دوك الشاحنات وداك الشيء باش غادي يعاونوا الناس يلقاو بلاصة. فنتمنى ان شاء الله يا ربي الامور تكون طيبة. واهم من هذا الشيء انني حاليا كيف ما قلت لكم مادة يد المساعدة، الحمد لله. الله يتقبل منا. ودابا بغيت غير شي حد من اصدقاء ديال علي، اذا كان شي حد عنده معارفه مع البوليس وداك الشيء يقدر يخليه يدوز. بغيت غنصيفط معاه البنات الاكل داك الشيء اللي غادي يحتاجو، بحال البرغل اللي كياكلو هما، الجبن، الماء، لا الماء عندهم هما، الزيت عندهم، المهم داك الشيء الاساسي. بالنسبة للخبز وداك الشيء راه كيخبزوه هما تقريبا كل نهار، خصني مثلا ناخذ لهم دقيق. وطبيعه الحال ولدهم راه ما كيقصرش من جهتهم، راه اكيد غادي يصيفط لهم شي حاجة واحدة اخرى. فالمهم هادشي اللي في بالي انا، يا ربي تيسر. والحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الا كان عندكم شي حاجة باش تعاونوا، عاونوا بهم الناس اللي كتعرفوا. الا كان شي حد محتاجكم عاونوها البنات، ما فيها عيب. هذه محنة وغادي تدوز، وفترة صعيبة وان شاء الله غادي تدوز. فترة دي صعيبة بزاف كنمروا منها. واش غنقول لكم، الحمد لله، الحمد لله. شوفوا بالنسبة للناس اللي كيسولوا على رؤيا، الحمد لله هي بخير. يسول فيكم الخير والرباح. ما تنسوش تحت في commentaire طمنوني عليكم.